الوضع كثير كثير سيء. انت بدها تسمع صريخ الاولاد بالليل، اللي طلعوا بلا حجابات، اللي طلعوا بلا ثياب. إيه، شيء ما بينوصف، شيء ما بينوصف، ما صار معنا في العمر كله. عن جد مثل يوم الحشر، العالم بالشوارع اللي عم يصيحوا، اغلب النساء، اغلب الفتيات اللي طلعت مثلا ما حطها على راسها، يعني حالة رعب، يعني عن جد فظيعة.